الله جل وعلا منذ أن خلق الخلق وهو يبتليهم، لأن الجنة درجة عالية والصعود إلى أعلى يحتاج إلى مشقة، ولا بد من الفتن والابتلاءات والاختبارات قبل الوصول إليها. أخبر الله عن ذلك في كتابه وعلى ألسنة رسله صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. ولا بد أن يميز أهل البر من أهل الفجور، أهل الإيمان من أهل الكفر. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. إلا أن هذه الفتن ترتقي وتعتلي وتصعد وتصبح أكبر كلما دنت الساعة، وهذه سنة الله جل وعلا في خلقه. والله جل وعلا بعث أنبياء شتى ورسلا عديدين إلى أمم شتى، وأخبر جل وعلا أن هذه الأمة هي آخر أمة، وأن نبيه صلى الله عليه وسلم هو آخر الأنبياء. هذا التأصيل لا بد منه قبل الشروع والحديث عن فتنة الدجال. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول عنه أي عن الدجال: ما من نبي أي قبلي، لأن كل الأنبياء قبله، إلا وحذره أمته، وأنا أحذركم إياه، فأنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم، وإنه خارج فيكم لا محالة. لأن لم يبقى أمة حتى يخرج فيها الدجال، هو خارج في هذه الأمة، أمة الإجابة التي آمنت، أو أمة الدعوة التي بعث إليها النبي صلى الله عليه وسلم، وهم متلازمان حياة، فهو خارج فيكم لا محالة. ما السر في أن جميع الأنبياء من قبل يحذرون أممهم من الدجال؟ لأن الفتن في غير الدجال فتنة تتعلق في الغالب بادعاء النبوة، لكن فتنة الدجال في ادعاء الألوهية. فقد يأتي إنسان ويقول: كذلك فرعون والنمرود كلاهما زعما أنه إله. والجواب عن هذا أن النمرود وفرعون لم يكن بيدهم شيء يثبتون به للناس أنهم قريبين من القدرة الإلهية إلا قضية السيف، إلا قضية القتل. قال: سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم. والنمرود يقول: قال: أنا أحيي وأميت. لكن ليس لديه شيء يخدع به الناس، فكشف عواره للناس ظاهر جدا. فكان الناس حتى الذين رضخوا للنمرود أو رضخوا لفرعون رضخوا من باب سلطان القوة، لا من باب سلطان القناعة. فلا يسمى النمرود ولا يسمى فرعون فتنة بالمعنى الحقيقي للخوف في قضية الألوهية. أما الدجال فإن الله جل وعلا يعطيه بقدره بأمره تبارك وتعالى فتنة للناس بعض الأمور التي تجعل على الناس يلبس عليهم، وهذا اللبس هو الذي خاف منه النبي صلى الله عليه وسلم، فحذر المؤمنين من الخروج إليه. قال: إن الرجل يأتيه يظن أنه مؤمن وأنه لا يلتبس عليه شيء، ومع ذلك يقع في فتنته. وقد قال العلماء إن الآثار تدل على أن الدجال يظهر في مرحلة يقل الحديث عنه فيها بين الناس. هذا الدجال فتنته كما بينا تتكلم في أنه يزعم أنه هو رب العالمين، أنه هو الخالق، هو الرازق، هو المدبر، وله مع ذلك علامات سيأتي الحديث عنها. لكنه قبل ظهوره تحدث أمور، من أعظمها أن ثمة صلح يقع ما بين المسلمين والروم، وأن طائفة كبرى من الروم تؤمن، وأن هذه الفئة النبي صلى الله عليه وسلم يقول: سمعتم بمدينة جانب منها في البر وجانب منها في البحر؟ قال الصحابة: نعم يا رسول الله. قال: فإنه سيدخلها 70,000 من بني إسحاق. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم في خبر صحيح يقول. من بنو إسحاق؟ الروم، أكثر الأوروبيين اليوم، لأن إبراهيم عليه الصلاة والسلام ترك إسحاق وترك إسماعيل. من ذرية إسماعيل كان العرب، ومن ذرية إسحاق أنجب يعقوب عليه السلام. الذي أنجب يعقوب هو إسرائيل في القرآن، فبنو إسرائيل هم بنو يعقوب. بقي الابن الثاني لإسحاق وهو العيس. من ذرية العيس نشأ الروم المعاصرون والذين قبلهم، الذين يعرفون اليوم غالبهم بالأوروبيين. فهؤلاء قال عنهم صلى الله عليه وسلم: سمعتم بمدينة جانب منها في البر وجانب منها في البحر؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: ما وإنه سيدخلها 70,000 من بني إسحاق بغير سهم ولا سلاح غيره، يقولون لا إله إلا الله والله أكبر، فيسقط جانب منها، ثم يقولون في الثانية لا إله إلا الله والله أكبر، فيسقط جانب منها، ثم يقولون لا إله إلا الله والله أكبر، فيفرج لهم ويدخلونها. فهذا إخبار بأن هؤلاء 70 مؤمنين، لأنهم قالوا لا إله إلا الله والله أكبر. كان السابقون من العلماء غالبهم يرى أن المدينة هي مدينة القسطنطينية، لكن بعض علماء العصر
مثل الشيخ عمر سليمان الأشقر، هذا أردني الجنسية يعيش في الكويت، أحد علماء أهل السنة الكبار اليوم، ذهب إلى المدينتين، إلى القسطنطينية وإلى البندقية، المدينة المعروفة في إيطاليا، فقال حفظه الله والرجل حي، قال هي أقرب إلى البندقية منها إلى القسطنطينية، يعني وصف النبي صلى الله عليه وسلم بأنه جانب منها في البر وجانب منها في البحر ينطبق على البندقية في رأي الشيخ أكثر مما ينطبق على غيرها الذي يعنينا، سواء كانت القسطنطينية أو كانت البندقية أو كانت غيرهما، أن خبر النبي صلى الله عليه وسلم سيقع، والنبي لم يحدد المدينة اسما وإنما حددها وصفا. وقد قلنا بالأمس في التأصيل العلمي لا يجوز الجزم بشيء لم يجزم النبي صلى الله عليه وسلم به، ولا ننزل الأوصاف كما يحلو لنا. فهذه إرهاصات تكون قبل خروج الدجال، لأن آخر الحديث ثم يسمعون بخروج الدجال، فهذا يدل على أن هذا الأمر يقع قبل خروج الدجال. يخرج الدجال. نعود الآن لما أرجعت الحديث عنه، بأنه فتنة في باب ما يعطيه الله جل وعلا، وقلنا إن النمرود وفرعون كأمثلة ليس معهما شيء يدل على أنهما يملكان من القدر شيئا. يقول صلى الله عليه وسلم في أحاديث شتى عن الدجال، يقول يأتي للقرية من الناس فيدعوهم فيستجيبون له أي يؤمنون به، فيأمر السماء أن تمطر فتمطر، ويأمر الأرض أن تنبت فتنبت، فيخرج عنهم وقد عادت أغنامهم ماشيتهم أثمن ضروعا وأمد خواصرا وأكثر ضرا، أي يصبحون في نعيم مقيم. ويأتي القرية فيدعونه فلا يستجيبون له فيتركهم وقد أصبحوا ليس بأيديهم من أموالهم شيء، ممحلين أي لا يملكون شيئا. ويمر على القرية الخربة فيأمرها، أي يأمر جماد القرية أن تخرج كنوزها، فتخرج كنوزها تتبعه كنوزها، لأن هذه المدن والقرى في شتى الأرض من قديم الزمان عاش أقوام وجاءت دول وذهبت وقد يكون أشياء مدفونة في الأرض لا يعلمها أحد، فتتبعه كنوزها كيعاسيب النحل، إما جماعات النحل وإما ذكران النحل، فتتبعه منتظمة تلك الكنوز تخرج تتبعه. ولا ريب أن الناس إذا رأوا هذا دخل في أنفسهم كثير من الشبهات أن هذا يمكن أن يكون إلها. من ذلك أن الله جل وعلا أعطاه القدرة على الاستعانة بالشياطين، فيأتي للأعراب بادية فيقول له أنا ربك، فيكذبه الأعرابي فيقول له أرأيت لو أنني أحييت لك أباك أحييت لك أمك أكنت مؤمنا بي؟ فيقول نعم. فيتمثل الشيطان الذي يعين الدجال في هيئة أبي ذلك الأعرابي، ويتمثل شيطان آخر في هيئة أمه، فيقول الدجال له هذا أبوك وهذا أبوك، فيؤمن به. فتذليل الشياطين له من أسباب فتنة الناس به. كذلك سرعته في الأرض، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما سئل عنه قال كالغيث استدبرته الريح، كناية عن سرعة تجواله في الأرض حتى يأتي المدينة ولها يومئذ 7 أبواب. فإذا جاء في الباب الذي جاءت جبل أحد تضربه الملائكة على وجهه وترده إلى الشام ليهلك، فيخرج من المدينة مباشرة إلى الشام، وفي الشام يهلك على يد عيسى بن مريم كما سيأتي في آخر الخبر. معه نهران كما في صحيح مسلم من حديث حذيفة، ماء ونار. فيقول صلى الله عليه وسلم فالذي معه على أنه ماء يرى رأي العين ماء أبيض عذب، والذي معه على أنه ماء يرى رأي العين على أنه نار تتأجج، أي العكس، ماؤه نار وناره ماء. والنبي عليه الصلاة والسلام شغوف بالأمة، والإنسان إذا كان فيه حدبه وشغفه بالناس لا يبحث عن أشياء عظيمة جدا يبحث الناس عنها في المعاجم حتى يعرفوا مراده، إنما يأتي بالأمور مبسطة لأنه يريد إنقاذهم، لا يريد أن يبين فصاحته وبلاغته. فقال صلى الله عليه وسلم فإما أدركنه أحد، أي إذا أحد منكم أدرك هذا الماء والنار التي مع الدجال، وقد قلنا إنه قال إنه يرى رأي العين، ترى الماء على أنه نار والنار ترى على أنها ماء عذب أبيض، قال صلى الله عليه وسلم فليغمض عينيه، يعني يوصي المؤمنين إذا ابتليت بهذا اغمض عينيك. والإنسان إذا أغمض عينيه لن يرى ذلك النار على أنه نار، لا يراه أبدا. ثم قال صلى الله عليه وسلم وليطأطئ رأسه ويشرب فإنه ماء بارد. الآن اترك هذه الأحاديث واترك صالحة ويتكلم، تعال في بيتك
وأنت تعطي ابنك الدواء تريد مصلحته، والابن إذا رآك أن تخلط الأدوية بعضها في بعض إما تقزز وإما خاف وإما فزع، تقول له أنت تريد منه أن يشرب، تقول له غمض ماذا؟ غمض عينيك حتى يسهل عليه الشرب ولا ما يرى ما يشربه فيمنعه ذلك من الشرب. فالنبي صلى الله عليه وسلم يأتي بشيء يعرفه الناس، قال وليغمض عينيه، لأنه لو فتح عينيه سيراه نارا، لكن قال غمض عينيك فإنك لن ترى شيئا. فإذا طأطأ رأسه وشرب سيجد أنه ماء عذب ليس كما يرى على أنه نار بخلاف الأول. هذا مما أعطاه الله جل وعلا الدجال، وقد قلنا إنه يأتي إلى المدينة. الآن يظهر الله جل وعلا كمال قدرته والنقص في هذا الذي يزعم الألوهية، فهو الآن تتبعه كنوز الأرض الخارجة، ويمشي في الناس كالغيث استدبرته الريح، ولا يترك بلدا إلا يطأها إلا مكة والمدينة، ويستعين بالشياطين، ومع هذا كله يعجز أن يمسح العور الذي في عينيه، يعجز أن يمسح العور الذي في عينيه. فهو لو كان إلها حقا لحفظ سوى نفسه، لكنه يعجز أن يمسح العور الذي في عينيه أو يزيله، ويعجز أن يمسح ما بين جبينه ما بين عينيه مكتوب كاف فاء راء على حقيقتها كما قال الإمام النووي وغيره، ويراها كل مؤمن فيقرأها، ويغيب عنها كل كافر ومنافق لا يستطيع أن يقرأها. فالله يظهر قوته التي أعطاه الله إياها من وجه، ويظهر لنا نقصه من جهة أخرى. هذا الدجال قال عليه الصلاة والسلام ما من فتنة منذ أن خلق الله آدم إلى أن تقوم الساعة أعظم من الدجال. هذا الدجال يسهل الخلاص منه بالتوحيد، وبالجانب العملي قراءة فواتح سورة الكهف أو قراءة خواتمها بكل جاءت الأحاديث. وحسن بالمؤمن أن يحفظ سورة الكهف بأكملها، وحسن إن عجز أن يحفظ أولها 15 آية في الأول و10 آيات تقريبا في الآخر، تبقى حصنا في قلبه. قد لا ندرك الدجال نعوذ بالله من ذلك كله، لكن يبقى الإنسان آخذا بالأسباب متبعا للسنة متوكلا على الملك الغلاب. ينزل عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام من السماء واضعا يديه على أجنحة ملك، إذا طأطأ راسه يظهر لرائه كأنه يتحدر منه ماء الوضوء، يقول عليه الصلاة والسلام كأنه خارج لتوه من ديماس، الديماس الحمام، وهو لم يكن لتوه خارج من ديماس ولا متوضئ. فإذا رآه عدو الله الدجال ذاب كما يذوب الملح في الماء، إلا أن عيسى يتبعه بحربة تكون معه فيقتله حتى يطمئن الناس أن الدجال قد مات، لأن كونه قد مكث في الأرض 40 يوما أثر في الخلق، أثرت قناعات في الناس. فإذا قتل ولصق دمه بالحربة كل تلك القناعات تزول. لكن لو جاء عيسى وهو عيسى عليه السلام وقال إنني قتلته، قد لا يقع في الناس مجال التصديق، وهذه سنة لله ماضية في خلقه. فالله جل وعلا لما أهلك فرعون نجاه ببدنه حتى يرى الناس عيانا أن فرعون الذي يزعمون من قبل أنه إله هو رأي العين ميت هالك، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. لأنه لو أن البحر ابتلعه لقال الناس مفقود، ذهب سوف يأتي سوف يعود، أخذ استعان بالملائكة، جالت حوله الأساطير، لكن الله جل وعلا أخرجه بجسده ونجاه حتى يكون لمن خلفه آية، وحتى يقتنع الناس أن فرعون قد مات. نفس القضية نفس السنة صبغة الله التي لا تتبدل تجري على الدجال، فيرى الناس دمه في حربة عيسى فيطمئن الخلق على أنه قتل. جاء في الأحاديث الصحيحة أنه عندما يأتي في المدينة حواليها بالطبع لا يدخلها ترجف، ليس هناك حديث صحيح أنه يخرج منها 70,000 منافق، هذا غير موجود أصلا. لكن قال صلى الله عليه وسلم فترجف المدينة 3 رجفات فيخرج منها كل كافر ومنافق، ولم يحدد عددا، هذا واحد، قد يكون 1 قد يكون 2 قد يكون 100 الألوف، لكنه صلى الله عليه وسلم لم يحدد. حاول بعض الناس أن يصف من في المدينة الذين سيخرجون، وهذا حذرنا منه بالأمس. إن الإنسان لا يتركب طريقا ليس له، نحن نقول كما قال صلى الله عليه وسلم ترجف فيخرج منها كل كافر ومنافق، ونعوذ بالله من الكفر والنفاق والشقاق، ونسأل الله الحياة على التوحيد والموت عليها.
أما غير ذلك لا نصف أقواما ونقول قد يكونون من بني فلان أو من بني فلان أو من بني علان، هذا كله تجرؤ وتقدم بين يدي الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. لكننا نقول يحذر المؤمن أن يخرج للناس يظهر ما لا يبطل، يستعيذ المؤمن من الكفر والنفاق خوفا من أن يقع في المحذور، هذا الذي على المؤمن أن يصنعه. والغيب لا يعرف لا بعقل ولا بتجربة، وإنما يعرف بالخبر الصحيح الصريح عن الله أو عن رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا مجمل ما أفاء الله علينا وبيناه لكم في قضية خبر الدجال، سألنا الله لنا ولكم التوفيق.